صابون الجليسرين بالكركم هنعمله من صابون الجليسرين الخام اللي احنا عملناه قبل كده في الفيديو اللي فات. وهستخدم فيه كيلو صابون جليسرين و10 جرام كركم. والعطر بتاعي هستعمل 10 جرام زيت اساسي البرتقال. مهم جدا التعقيم قبل ما ابتدي ان انا اقطع واشتغل في الصابون بتاعي. فبعقم السطح اللي انا هشتغل عليه بكحول ايثيلي 70. وكمان بعقم القوالب كلها بالكحول ايثيلي 70 وبمسح بالكلينكس. هستخدم كيلو صابون جليسرين من الصابون الجليسرين اللي انا عملته في الفيديو اللي فات، اللي هو 5 كيلو صابون جليسرين. وهسيب لكم اللينك بتاعه هنا، وهسيب لكم اللينك بتاعه كمان في صندوق الوصف. هبتدي ان انا اقطعه قطع صغيرة على قد ما اقدر. وشايفين الشفافية بتاعته فظيعة ازاي، يعني عامل زي حتة الالماس او حتة الازاز، يعني شفاف جدا. بعد ما قطعت صابون الجليسرين بتاعي هنقله في حلة ستانلس ستيل عشان اخده يدوب على النار. ومش هزود له ميه ولا اي حاجه، يدوبك بس هي على نار هاديه، وزي ما هتشوفوا بفضل اقلب في اتجاه واحد لغايه لما كله يدوب تماما، والموضوع ما بياخدش دقيقتين على بعض يعني.
انا بعد ما داب تماما شلته من على البوتاجاز، وهبتدي ان انا اضيف الاضافات. هضيف 10 جرام من الكركم، وزي ما انتم شايفين كده هو بيدوب على طول، يعني ما بياخدش غلبة. وهضيف 10 جرام من زيت اساسي البرتقال، وانا جبته من عند دكتورة الهام الابجي. اللينك هتلاقوه في صندوق الوصف. هنا انا برش الوش، عشان الشوائب اللي على الوش دي برش كحول 96. خلوا بالكم، كحول 96، عشان كحول 70 يبوظلك الصابون على طول. وببتدي انزل في القوالب بتاعتي، وبعد ما بنزل بالقوالب كلها هرجع تاني برضو ارش كحول 96. خلي بالكم عشان ولو مغشوش برضو يبقى الصابون بتاعك هيبوظ وهيعمل رق ابيض كده على الوش. مهم جدا اي صابون جليسرين بنعمله ان احنا نغلفه بعد ما ينشف، نغلفه بالستريتش اللي هو البلاستيك ده بتاع الاكل، اللي هو البلاستيك راب ده. يا اما بتغلفيه بكيس حراري وبتسلطي عليه سخونه فيعمل شرينك. اسمها الكيس الحراريه دي اسمها شرينك، وبتيجي من عند راجل بتاع التغليف الحاجات البلاستيك. برضو معلومة تانية، عشان دايما بتسألوني امتى نقدر نستخدم الصابون ده. الصابون ده خلاص احنا دوبناه وحطينا له الاضافات والعطر الزيت الاساسي البرتقال. تقدري تستخدميه اول لما يمسك نفسه او يجمد، تقدري تستعمليه على طول مفيش مشكلة. والباقي ما تنسيش ان انتي تلفيه. هرجع ارش تاني كحول 96 على الوش، علشان الوش مبقاش فيه اي فقاقيع او اي شوائب. وانا هنا كنت موقعه على الرخامه شويه من الصابون، هاخده كده علشان نشوف الرغوه بتاعته عامله ازاي. زي ما انتم شايفين كده الرغوه ممتازه، رغوه عاليه جدا طبعا عشان في الكوكو بتاين اللي هو BB4 معزز الرغوه. وهنا بعد ما الصابون بتاعي نشف تماما في درجه حراره الغرفه، هبتدي ان انا اطلعه من القوالب. شايفين لونه وملمسه جميل جدا، يعني اللون بتاع الكركم حلو قوي في الصابون. وطبعا انتوا عارفين طبعا ان الفوائد الكركم من افيد الحاجات للبشرة، بينقي البشرة وبيبيضها، ومن افيد الحاجات يعني. وكمان برضو زيت اساسي البرتقال يعني من اهم الحاجات اللي في البشرة، وبيقفل المسام الواسعة، وبينشط الكولاجين علشان طبعا فيه فيتامين سي. ما تنسوش تدخلوا على القائمة بتاعة صابون الجليسرين، هتلاقوا فيه صابون جليسرين بالفحم وصابون جليسرين بإضافات تانية. وأنا إن شاء الله الفترة اللي جاية كل يوم هننزل صابون جليسرين بالإضافات زي ما طلبته، علشان يبقى المجموعة كاملة قبل ما نبتدي نخش على نوعية تانية من صابون الجليسرين.
في كمان فيديو حلو قوي هيعجبكم، اللي هو صابون الجليسرين الحليبي مش جاي من الحليب، لا يعني هو لونه زي الحليب، معمول بالتيتانيوم اوكسيد بطريقه بروفيشنال قوي، هتعجبكم. ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وتسيبولي كومنت، ولو انت مش متابعاني لغايه دلوقتي على اليوتيوب تابعيني وفعلي الجرس، واشوفك ان شاء الله في فيديو جديد.